السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل برمجتنا هذا ال game البسيطة. اليوم بهذا ال episode راح نتكلم عن ال inherent method overwriting. حتى نعمل overwriting لاي method هي موجودة بال parent class، كل اللي نسويه احنا نعيد تعريفها داخل ال sub class، يعني نسوي لها definition من جديد داخل ال class. نفس العملية بالنسبة لل attribute، كل اللي تسويه داخل ال sub class تعيد كتابتها بالطريقة اللي انت تريدها، وبذلك تكون انت سويت لها overwriting. بالنسبة لل game مالتنا راح نسوي overwriting الشغلتين اللي هن ال limit attack، راح نسويهن نزيدهن بالنسبة لل player، وال attack ايضا method بالنسبة لل player راح نعطيه فرصة اكبر بحيث انه دائما يسوي attack. okay، نروح لل class مالتنا اللي هو ال player. زين، هنا راح نسوي ال limit attack، راح نزيد القيمة مالتها، نسويها 10. okay، نفس الكلام بالنسبة لل method اللي هي مالتنا attack، اللي هي موجودة من inherent، راح نزيد العملية مالتها، راح نسوي roll random space بيناتهم، roll random int يكون بين الواحد وال limit attack. okay، if condition if self weapon equal to s، في حالة انه اختار so سيف، راح ال roll مالتنا راح نزوده 1. okay، elif راح يكون في حالة انه ال self مالتنا اللي هي ال weapon equal to A، راح ال roll مالتنا زايدة 2. okay، نعطي فرصة اكبر لل player انه return يسوي attack. return roll في حالة انه اكبر من ال4. okay، save. طبعا هذه لازم نسويها self limit random. okay، self attack، self limit attack. okay، no problem. so خلينا نروح هنا نشغل Python بس اتاكد، عفوا، Python، اتاكد ان سيفنا. okay، نرجع هنا نسوي نقول from player import player. okay، راح نقول new player equal to a player. okay، راح نسميها سارة، راح نختار لها A. okay، new player، راح يكون عندنا attack function مالتنا جديدة. okay، false، false، true، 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 false، true، true. okay، مثل تلاحظ ان انا ال true مالتها شوية نسبتها اكثر من ال false. okay، مثل ما تلاحظ. okay، سيرة attack، شوف مثل ما تلاحظ انه زيدنا عملية ال succeed attack. okay، اتمنى انه الفيديو عجبك، وبهذا نكون وصلنا الى نهاية الجزء الثاني من هذا ال part، العفو، وصلنا لنهاية ال part الثاني. ان شاء الله بال part الثالث نكمل ال game مالتنا، وراح نتعامل مع ال interactive، ال objective interactive، بحيث ال game مالتنا راح ان شاء الله بال part الثالث تكون كاملة وكانك انك تستمتع بال game. اتمنى ان يكون الفيديو عجبك. اذا عجبك الفيديو اعمل like، اشترك بال channel حتى تعمل فائدة اكثر واكثر. شكرا جزيلا وفي امان الله.